صباح الخير، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باليوتيوب عندي أسئلة عن البواسير. البواسير هي مثل الدوالي، يعني هي توسع في الأوردة. فأنا تكلمت على الدوالي وشون نعالجه هو المشي ل4 كيلوات باليوم، وشون نقوي عضلات الرجل حتى يندفع الدم إلى القلب. وعضلات الرجل هي القلب المحيطي، والظاهر مو بس عضلات الرجل وإنما الحجاب الحاجز، لأنه يساعدنا في التنفس العميق، وهو عضلات مثل عضلات الرجل واليد، يعني العضلات تكون مخططة وتحت جهاز عصبي نستطيع أن نسيطر عليه شلون نتنفس. ولذلك التمارين التنفسية العميقة مهمة، نسويها 5 إلى 10 مرات، ومرة أو مرتين أو 3 مرات باليوم في أي مكان وفي أي زمان. فالبواسير هي أوردة متوسعة. شنو السبب؟ السبب هو عدم الحياة الصحية، وأولها هي زيادة الوزن، لأن من الوزن يزيد راح يزيد الضغط في البطن وكل شيء ينزل. الأوردة التي تعمل مع الجزء الأسفل للقناة الهضمية، والمثانة وجدار المهبل في النساء. إذا واحد صار سمين الضغط يزيد فينزل هاي الأشياء، يعني يصير ضغط على الحوض، الوزن الزائد. وأتكلم أنا دائما على الوزن المثالي، وهو الطول بالسنتين ناقص 100. هاي أبسط معادلة. أكو BMI، أكو تقيس حول السرة، نعوفه ناخذه بسيط. زين، الوزن المثالي. الرياضة كلش مهمة. إذا شلت كلش أثقال فهم راح تزيد الضغط في البطن. الإمساك من تقعد وتعصر راح يزيد الضغط بالبطن وراح تنزل الأوردة. أي واحد دا يسمع هاي الفيديوهات أو يسمع اليوتيوب ماكو إمساك. الماء، الهايدريشن، ترطيب الخلايا، والمي النظيف المفلتر. زين، وبعدين أكل الألياف، الخضرة، بذور الكتان 2 طعام، بذور التشيا سيد 1 طعام، أسباغول 1 طعام، تين الجاف تنقعه وتاكله. القوجة اليابسة هم نقعها، بس هسه هو يخلي لها سكر، فدور الشيء اللي ما بيه سكر كثير، لأن السكر سم. البامية تطبخها بها ألياف، كل شيء بألياف أكله. ومضغة زين، لتقول علسة بالعراقي، علسة يعني مضغ. المضغ يفيد أول شيء يقوي عضلات الوجه، يقوي الفكوك، يسوي عظام، وكذلك يزيد اللعاب، ويحفز الجهاز الباراسمبثاوي، جهاز الراحة وجهاز الهضم. ماكو إمساك. والخروج لازم يطلع مثل شكل القولون. القولون هو مثل الأنبوب، فيطلع مثل الأنبوب، أو قسم يوصفوه بالحية، ويكون طوله 30 وماكو ألم. وهذا الخروج هو دلالة على صحة الإنسان. يضحكون. هو هذا البكتيريا الميتة تطلع، وقسم من الغذاء الغير مهضوم. وهسه يقيسون صحة الإنسان بالخروج، لونه، نوعيته، كونسيستنسي، طوله، كم مرة تطلع بطنه. كل ما واحد ياكل لازم تطلع بطنه. فالطفل تطلع بطنه 3-4 مرات باليوم، هذا طبيعي. شكرا وإلى اللقاء.